صباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اشنو كتعاودوا؟ فيديو جديد البنات وروتين جديد. جيت نصور معكم اختي هذا النهار. يلا يا اختي فايقه دابا ل 11:30. شفتي اختي عاد فقت، حتى انا وصلني الريح. عرفتي الدار عندنا كاملة كلشي مريض. ايوا يا اختي حتى انا هاد الصباح صبحت مساليه. بالك تكحبي عاوتاني يا مامتي، كلشي مواطي، كلشي مسالي. ايوا يا اختي غنصور معكم فيديو جديد وغنصور معكم شنو غندير للغدا. عرفتوا شنو تشهيت البنات؟ ضحكوا عليا. تشهيت اختي، تشهيت الراس مفور في الكسكاس. ايوا يا اختي غنديرو هما الحمص بالكرعين. وخليكم اختي تشوفوا معايا الفيديو. نوض يلا فايقه، مازال ما درت حتى شي حاجة. يلا درت الماء نعمر واحد الكويس ديال اتاي. ايوا يا اختي نفطروا ديك الساعة عاد نشوفوا الغدا ديالنا اليوم حتى 3 ولا 4 عاد غيطيب. صافي يا اختي من بعد اول حاجة يا اختي بديت بها هي كيف ما قلت لكم اختي غنعمرت واحد الكويس ديال اتاي مشحر. قلت اختي نرد به بعدا المجاج نفطروا. الفطور هو الاول. واخا اختي جا معطل هذا النهار، ماشي مشكل اختي، ضروري خاصني نفطر اختي. انا كنصبح سخفانه بالجوع مع الرضاعة ديال اسيد، كنصبح سخفانه يا اختي بالجوع، ضروري خصني نفطر. صافي عمرت اتاي وجدت داكشي اللي قسم الله. صافي ودرت البرمة هنايا كيف ما كتشوفوا راه شاعله عليها الماء، خصو يطيب الماء مزيان يغلى عاد باش غادي ندير فيها داكشي اللي غادي يطيب. ايوا هنايا اختي كنوريكم الصينية ديالي الصغيوره اللي فيها الصينية كتحمقني يا البنات، هاد الصينية هادي كتعجبني. صافي الكويس يا اختي جا هو هذاك ناضي. صافي ودزت وجدت شوية ديال الزيتون، شوية كل حاجة وخديت منها شوية شوية. هنا جبت اختي واحد جوج مخيمرات من الفريغو، ما فيا اللي فطر بالخبز اللي انا ما لقيتش الباكيط. جبت جوج مخيمرات، درتهم كيسخنوا. ايوا صافي هنايا شوية الزيتون، شوية ديال الحار والزيتون الكحل. كيعجبني اختي ندوق شوية شوية من الحاجة، كل حاجة ندير منها واحد شوية. ايوا صافي اختي واحد شوية الحليوه لقيتها في الفران، الزبدة، واحد ال petit pain بقات من البارح. انا ما كنرميش اختي شي حاجة الا بقات كناكلوها. شوية ديال ديك الشباكيه اللي عندي. ايوا صافي اختي فطوري. المهم dépanner الواحد واختي اللي dépanner راسو. الفرماج لينا كيعجبها الفرماج مع الزيت، كدير فرماجه وتكب فوقها الزيت. حتى انا اختي كتعجبني ديك الطريقة كي ناكل بها الزيت والفرماج. ايوا صافي درت ليها وليا ولعمي، غير حنايا اللي غادي نفطروا. الدراري اختي ما كيفطروش. هنايا باقي مخمار كي هكا يسخن لان مثلجه بنات، جبدته مكلاصي من الفريغو. لان كيف ما قلت لكم ما عولتش نجبدو، كيصحابني غادي نلقى الباكيط في الحانوت تاع اختي ما لقيتوش. ايوا انايا جبت غير هاد الجوج هادو كنسخنوهم غير في ديك المقيله ديال الطيفه القديمة ديال البغرير قديمة كتسخن البنات. المخمار والملوي كيجي غزال، حسن من ديك حسن من المقله الثقيلة ديال وجده ديال هذا الملوي. نعم خوك تيبكي. ايوا على اختي حنايا عاد بغينا نديرو الروتين وعاد بغينا نصورو ولا نمونطيو ولا صافي. تحداو اختي تحداو ما بقاوش. من بعد اختي ما فطرنا وما جمعت الروينه وهذا، جيت هنا اختي باش نرد الحمص كيف ما قلت لكم. الكرعين والراس هو هنايا عندي راه كلشي. هنا راه دار ليا من الثلج كان عندي حيت كندير في الثلاجة. هنا الراس غادي نديرو بوحديتو وغادي ندير الكرعين بوحدي. سمع اختي الكرعين يقول هذه قهرات قتلاتنا بالكرعين. راه غير واحد 4 الحبات غير غادي نسم بيهم اختي داك الحمص. الكرعين غير تاع الحولي اللي كنا ذبحنا داك النهار في السبوع تاع اسيد، ماشي شي كرعين ولا هذا. المهم غير غادي نسم بهم الحمص غير جلال ومراد، لان عمي غياكل معنا حنا هذاك الراس. حنا كيعجبنا يا اختي الراس، هما ما كيعجبهمش الراس. صافي انا شديت هذاك الحمص درتو كامل في الكوكوط صافي، وغادي ندير ليه الاقامة ديالو والعطريه ديالته كاملة. صافي رديت الكوكوت على جنب ومشيت نكمل اختي الفطور كيف ما كتشوفوا. نحيد ديك المخمره هي اللي بقات وغادي نرد داك سميتو، لان الماء في البرمة راه طاب، خصني غير ندير الراس اختي باش يتبخر، وغادي نمشي نخليها اختي كيتبخر وغادي نفطر على راحتي كيف ما كتشوفوا. وغادي نجي نطيب الحمص هو اللي بقى، لان دغيا غيطيب لانه فاز كيف ما شفتوا. فاش كيكون حتى شي حمص كيكون طياب دغيا كيطيب، هي كتسدي عليا اختي غير تصفيره وحده صافي كيطيب ما كيشدش معاك العكس. ايوا صافي درت كلشي في الكسكاس. غادي نديرو في البرمة كيف ما قلت لكم البنات باش. هاد الميكا درتها باش نسد بها الكسكاس. هنايا اختي وجدت الفطور صافي، حطيت كلشي فوق الطبلة زويته. المهم داكشي كاع اللي وجدت معكم حطيته هنايا نفطروا. ضروري اختي الفطور، انا ضروري ما نفطر، ضروري اختي ما خصني نفطر، كنوض بالجوع ديالي اكثرية مع الرضاعة، خصني اختي نفطر. صافي هنايا كلشي حطيته، فطرنا الحمد لله. رجعت للكوزينه يا اختي. هنايا درت بصيله صغيرة هكا، بصيله معين شلطتها هكا بيديا. الربيع مزيان، كيعجبني اختي الربيع انا والثومه مزيان في هادشي ديال القطنيه بحال هكا، اللوبيا، العدس، الحمص. كاين شي وحده البنات ما كيديرش البصله في اللوبيا والعدس، قالك كيجي زويون. اختي ما عمري ما جربتها، ضروري خاصني ندير البصله. صافي انا بديت كندير في العطريه مزيان حتى هي. انا راكم عارفيني، اللي كيشوفوا الفيديوهات ديالكم عارفين اختي انا مع العطريه كندير العطريه مزيان. تيقول لك لا ديري غير العطريه غير شوي شوي من حاجة. انا اختي راه الا ما درتش العطريه وجاتني شي حاجة اللي هي خاطره وتجيني شي حاجة تكون يعني ديري شي حاجة ديريها مقاده، ما كيعجبنيش الحال، خصني ضروري ندير شي حاجة نديرها كثيرة. صافي انا درت الزيت العطريه كاملة كلشي درتو، وغادي ندير دوك الحبات اختي ديال الكرعين. صافي وغادي نمرقو، غادي نخليها اختي طيب على خاطرها. كنقص البوطه، الا بغيتو يجيكم البنات معلك وزبيون نقصوا قتلوا عليه البوطه، يعني ما تجهدوش عليه البوطه، خليوه يطيب على راحته وعلى تيساع. كيجي البنات طايب، كيجي الحمص كيجي فتي، يعني كيطيب ليك دغيا. صافي وغادي تمرقي، ومنين تمرقي ديري سميتو مرقي على حدو، يعني على القياس، وخليه يطيب. يعني من تحلي عليه ما تزيديش فيه الماء، فاش كتزيدي فيه الماء بارد راه كيتقربز داك الحمص، ما كيبقاش اختي زوين. ديري القياس اللي غادي يطيب فيه نيشان في خطره من الاول، وخليه اختي يطيب على خاطرو. صافي هنا كنحيد عليا دوك القريعات اللي ضروري خاصنا نمسحوهم يا اختي، الزعفران كيردهم حالتهم حاله، خصني باش نردهم بلاصتهم. انا كيعجبني اختي potager يكون خاوي. ايوا صافي اختي غادي ندوز نفك عليا هاد الماعن ديال الفطور. كيف ما كتشوفوا هنايا ضروري درت جافيل واوني اختي، جافيل عرفتو، قلت لهم يدي اختي ارتاحوا في هاد النفاس هذا من جافيل ومن الماء ومن الماعن. ايوا يا اختي انا رجعت لحالتي. ايوا صافي ضروري اختي، ضروري من الماعن، ضروري من الروتين، ضروري من كلشي. تنقول انا كنسربي تنقول يا ربي غا ما يفيقش الدري باش اختي ما يعطلنيش. فاش كيفيق كيعطلك اختي، ما كيخليك ديري حتى شي حاجة، خصك تبقاي شاداه، تبقاي هذا ما كيخليك ديري والو. ايوا صافي هنايا بديت اختي كنغسل في دوك الميعنات هما اللي كاينين، يعني انا الماعن ديال العشاء ما خليتهمش، كنحيدهم باش ما يصبحوش عاوتاني يزيدوا لك على الماعن ديال الفطور، راه مشكلة. وفاش حتى كتنوضي تبغي تقضي هكا شي حاجة ديري فطور مع الصباح، كتلقاي ال potager عامر. ملي غادي تبداي واش غتفكي الماعن ولا غديري فطور؟ كثري فاش كتصبحي يا اختي خامره حتى 11 12 راه ما عندك كي غادي ديري. ايوا يا اختي اش غادي نديرو، الله يعاوننا وصافي. الشغل تاع الدار ما كيتقاضاش، غتحيدي هاد الماعن غيجيو ماعن اخرين، غتجي حاجة اخرى، خصك تشطبي، خصك تسيقي، خصك ديري شحال من حاجة. هذا هو الروتين اختي ديال اللي جالس في الدار. دابا قلت لهم ما كاين دابا غير الكوزينة وأسيد، الكوزينة وأسيد، صافي ما عندي خروج، ما عندي فين نمشي، ما عندي حتى شي حاجة. حتى الخدمة ما خصنيش نفكر فيها دابا كاع نهائيا، لان ما لايقش البنات، ما لايقش، ما عنديش كيفاش غادي ندير، لان الدري باقي صغير بزاف، يعني يلا باقي انا ما كملتش حتى 40. باقي خاصني اختي الوقت. هكا درت حتى عند لينا فاش ولدت لينا، يعني خديت الوقت الكافي اختي حتى درت لينا واحد شوية، رجعت زعما شوية فتحتها وهذا عاد باش مشيت اختي عاوتاني رجعت خدمت، لان اختي ما كيليقلكش فاش كتكوني ما كاينش اللي يعاونك فيهم، ما كيليقش ليك، يعني خصهم تيكبروا ويعرفوا واحد شوية على الاقل، بدا يعرفوا ويديروا شحال من حاجة ريوسهم. مع اختي باش كيليق ما كيليقش ليا اختي انا كاع بعدا بحال هكا. ايوا المهم اختي يكون خير. صافي انا من بعد ما كملت اختي الماعن مشيت نجمع هكا شوية غير هذاك المرح، لان كلشي عندي مجموع نقي، الصاله عندي نقية، كلشي عندي، لان مر اسبوع كيف ما قلت لكم البنات تخمل كلشي تخمل. صافي انا جمعت الطبلة ديال الفطور، مسحت داكشي لينا مسكينه، درت ليها واحد شقيقه ديال واحد الزيت يا اختي، شققت ليها الزيت مزيان في الشعر، الزيت اللي عندي في الفيديو البنات، الزيت اللي شاركت معكم. في الفيديو، حطيت معكم الوصفة وشاركت معكم الطريقة. الزيت البنات اللي كتحمق، اللي رطبت ليها الشعر واللي طيحت ليها الزغبه، خلاتها هابطة، يعني ما بقاتش الزغبه واقفة، كنمشط الشعر كيبقى الشعر واقف، كثراتو اكثر يا اختي على كثير وطيحت الشعر، ما كتخليهش البنات كيطيح نهائيا نهائيا، ما كنكذبش عليكم. وعلى رقبتي، لان هاد الزيت هادي اللي كندير ليها وكنديرها لراسي، كيف ما كتشوفوا انا، شوفوا انا غير الشعر من الجناب ديال شعري كيفاش هكا الخلف نايض وهذا، لان غير هذيك الزيت. وعاد انا ما كنداومهاش البنات، بنتي كنداومها ليها على الاقل، الا ما درتهاش لا كنديرها مرة في السيمانة، انا ما كنداومهاش، انا كنديرها مرة في 15 يوم، مرة في الشهر، مرة كنسى، مرة كنعجز. هي لا، انا كندير الدرة، هي كتمشي للمدرسة كتبغي الشعر يكون زوين، كتبغي. والله يا البنات الا الزيت غزاله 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 غزاله، قلبوا في الفيديوهات ديالي راكم غادي تلقاوها، كتحمق. صافي هنايا كدوز تشطيبه خفيفة. الكوزينة يا اختي، شوفوا الكوزينة فاش كتجمعي الكوزينة كترتاحي، البلاصة الوحيدة في الدار اللي كتجمعيها وكتكوني مرتاحة يا اختي هي الكوزينة. الكوزينة صافي الغدا كيطيب على خاطرو كيف ما قلت لكم. الكوزينة ها هي، غسلتها جمعتها، شطبت، دوزت واحد الجفيفه خفيفة. هاد الشبيكه عندي انا ضروري خصها تخوى، ما خصهاش تكون عامرة. لافابو شوفوا كيفاش البنات نقي بجافيل، انا جافيل غير كنكب في جافيل، ما نكذبش عليكم انا اختي كنعطيه علاش كيدور. ايوا صافي هذا هو الروتين ديالي ديال اليوم يا اختي. كندير شوية بشوية، واخا هكا كانت خصني ضروري اختي نوض نتحرك. هنايا صافي المريح حتى هو جمعتو، كيف ما شفتوا الصاله راها مجموعة. انا الصاله اصلا ما كاينش اللي كيدخلها وما كاينش اللي كيكرفسها ليا، كتبقى كما هي، غير كيصليو فيها هكا صافي. هنايا الموكيت صبنا ديك الكاشه اللي كنديرو فوقو. ايوا صافي اختي هنايا اسيد هو عند باباه، جا كينفعني يا اختي فاش كيكون في الدار. في اسيد بعدا كيشدوا ليا، كيخليني انا كنقضي شغالاتي. ايوا هنايا اختي جيت كنحط لهم الغديوه كيف ما شفتوا. شوفوا يا اختي الحمص كيفاش جا محمر، جا غزال، جا زويون البنات كيحمق. صافي هنايا كنحطوا يا اختي باش نتغداو. ها هما دوك الكرعينات اختي دوك الكرعينات اختي اللي مصدعكم فيديو كامل عليهم، ها هما يا اختي راهم حطيتهم هنايا. ايوا صافي اختي وغادي نعطيهم يتغداو. ايوا نتوما كتشوفوا يا اختي دوزت معكم هذا النهار هذا اللي صراحة روتين زوين. بنادم تينوض اختي ناشط وينوض، خصو ضروري تنوضي تشقاي، تنوضي ديري الروتين ديالك، تنوضي غير ويا اختي ما يكونش. انا كيعجبني نخدم، يعني زعما نخدم وما يكونش تبرزيط، يعني كنخدم وراسي هاني، يعني كتكوني حتى الشقا يا اختي كيبغي ال moral، الشقا كيبغي الخاطر، الشقا كيبغي انك تكوني مثاليه. عرفتوا بنات انا فاش كنكون معصبة عاد كيعجبني نشقا ديال بصح، وحق الله انا العكس ديال الناس، الناس كيكونوا كينوضوا على خاطرهم، انا لا. صافي هنايا داك الراس حتى هو حطيته سخون، كبيت عليه مليحة والكمون مزيان كيف ما كتشوفوا. صافي يا اختي غادي نمشيو نتغداو. انا هادشي اللي تشهيت اليوم الغدا، ما نكذبش عليكم تشهيتو، ديما تنقول نطيبو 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 كنساه يا اختي، ولكن اليوم حلفت عليه نطيبو. ايوا ها هي الغديوه ديالتنا، واخا غير راس واحد، غير انا وعكوزتي يا اختي وعكوزي اللي كناكلوهم، هما ما تياكلوش الدراري هادشي. كيعجبني يا اختي انا بديك الريحة تاع الراس غزاله. ايوا هنا يا اختي الطبيصيل ديال الحمص، هانتوما شوفوا كيفاش جا يا بنات فن، كيجي معلق وتا الحمص كيبقى حبه حبه، يعني ما كيتعجن ما حتى شي حاجة، كيجي زويون. ايوا صافي انا يا اختي غادي نعطيهم يتغداو. هذا هو الفيديو ديالي ديال اليوم، كنتمنى ان اختي انه ينال الاعجاب ديالكم، وبسلام عليكم، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.